دابا الخوت، السلام عليكم. اليوم جينا غنوريكم الوصفة ديال التكبير اللي بيطول وبيغلط. الوصفة ديال التكبير ها هي مجموعة كاملة هنايا، لان ديك النهار بزاف ديال الناس ما فهموهاش وبزاف تاع الناس تعود تزير. انا اليوم غنعطيك الوصفة اليوم من الكتاب باش تعرف اشنو خديتي واشنو ديت. لك كاين اللي كيهضر معايا كيقول لي بيت الوصفة، ولكن اعطيني داك الشيء اللي شفت. راه غنصور لك انا، كتشوفها انت كلشي قدامك وكلشي بعينك. غديه توكل على الله والله يسهل عليك. انا هادشي راه ما غادي نديرو زعما باش انت تحسبني، انا كندير هادشي لله في سبيل الله، راه ما فيه لا خلاص لا والو. راه لا جيتي تجمع هادشي وتشري وتقلب عليه راه غيقطع لك واحد الثمن، ولكن انا غنوريك كيفاش دير. توكل في على الله، صدق لك الله يسخر لك وتعاون مع الناس وكل شيء ديالك انت. انا ما بنقول لك شي حاجة كاع تضرك في خاطرك ولا كذا، سمع انت الوصفة من الاول حتى الاخر ومرحبا. هنا اول حاجة اللي كنحتاجو ليها هي شمع النحل، المسك، الفلفل الابيض، الحلبة مطحونه البلدية، زبدة البحر، سكينجبير، الكريمة ديال العلقة، اللوبان الدكار. هادو هما المسائل اللي كيداروا، ولكن كيفاش تستعملهم وكيفاش انا بغيتك تصاوب انت. تصاوب اخويا، قدرتي تصاوب هو هذاك، ما قدرتيش لا ما قدرتيش هي نوجدها لك مصاوبه، ها هي مرحبا والف مرحبا. ثاني حاجة قدرتي تصاوب هاد المسائل ودير داكشي في دارك والله يسهل عليك الله يعاونك. ما قدرتيش اتصل بيا، الرقم ديالي انا الخاص 06 96 56 48 91، ها هي كاينه مصاوبه. كاين الرقم الاخر ديال الصديقي 07 66 15 35 83. قدرتي تصاوب من الاحسن ليك، ما قدرتيش اتصل بيا انا نمرتي الخاصة نساعدك، ها هي موجودة موجد لك وحده، نمرتي 06 96 56 48 91. بارطاجيو هذا الخير ومرحبا. دابا طريقه التحضير اللي غنبداو نحضروا بها المسائل، اسمع كيفاش باش نوريك طريقه التحضير باش يمكن لك حتى انت تستافد منها. حنا بينا كلشي يستافد ماشي غير حنا، دير هذا الشيء استافد منه انت. اول حاجة كنحتاج واحد الطوبه ديال المسك بحال هذا كما كتشوف، غنديروه هنا. هذا سكينجبير كنديرو فيه معلقه، هذه زبدة البحر، هذه الحلبة مطحونه، هذا الفلفل الابيض، هذا لبان الدكار، هذا الخنجلان او خدنجان، ها هو راه معروف كما كتشوفوا معايا هنا. نديرو معلقه ديال الكريم ديال العلقة حتى هي هنا كما كتشوفوا.